أهلا وسهلا فيك مؤمن مرة أخرى، وفي حلقتنا الثانية من سلسلة من الحلقات حنخصصها لمشهد القهوة في مصر وعن الأمور اللي تخص التدريب وكل شيء عن القهوة. فاليوم أبغى أسألك عن دور المقاهي في العاصمة العريقة القاهرة عبر التاريخ، وكيف تغير من زمان إلى اليوم. طيب، أولا أنا برحب بك وبالسادة المشاهدين والمستمعين. طبعا مشهد أو المقاهي في مصر عبر التاريخ لها دور كبير جدا ومؤثر، لأنه هي تعتبر بمثابة ملتقى لرواد الأدب، لرواد الأعمال، للسياسيين، لرجال الدين، للترفيه. فهي لها دور كبير جدا، وكمان عبر العصور. هي خلينا نقول انه القهوه او المقاهي في مصر بدات تقريبا في القرن ال 19. الى الان عندنا في مصر تقريبا الروايه تدور حول انه في بدايه الحكم العثماني تقريبا ظهرت موضوع المقاهي، وكان في مقاهي كبيره جدا في عام 1880 وصل عددها تقريبا ل 1027 مقهى في القاهره فقط. ما شاء الله. فهذا العدد جدا كبير جدا. ايوه، فالمقاهي كمان عشان نعرف انواع. في مصر المقاهي انواع، عندك القهوه البلدي، وعندك القهوه الافرنجي كانت تسمى، اللي هي حاليا كافيه، وعندك القهوه الحرفيه. القهوه البلدي هي اللي يرتادها عامه الشعب من البسطاء، اللي يجلسون يتكلمون مع بعض، ينتظرون بعض الاعمال اللي تجيلهم وهكذا. القهوة اللي نقول في مستوى أعلى شوي اللي كان يرتادها الأشخاص من الطبقات الأعلى، يتشاورون ويتحاورون في أمور السياسة والدين والأمور هذه. أما الأعلى الحرفية هي اللي كان يرتادها الأشخاص اللي هم عندهم حرفة معينة، زي عندهم محترفين مثلا إن هم يلقوا شعر، عندهم أدب، روائيين وهكذا. فهذه الأنواع مهمة موجودة إلى الآن. بعد كده طبعا اختلطت المقاهي مع المطاعم، بقي المكان يكون مقهى ومطعم. فدور المقاهي جدا مهم. لذلك في نقطة مهمة جدا، في مقهى موجود في وسط البلد عندنا حاليا اسمه ريش. مقهى ريش هذا تعمل له طبعا فيلم روائي قصير موجود، وحصل على عدة جوائز قريبا يعني. فهذا المقهى كان له دور كبير جدا في دور ثورة 1919. كان المقهى هذا عبارة عن تياترو، زي في مسرح يقدم فيه حلقات، وعبارة عن مقهى تشربي فيه مشاريب وبعض المأكولات، وفي فقرات أدبية وروائية وشعرية. ولكن كان في جزء سفلي من المقهى هذا موجود، كان مطبعة يطبع فيها أوراق خاصة بالثورة، يكتب فيها أشياء. أي بالضبط. فهذا موجود إلى الآن وكان له دور كبير جدا. إذا لما نيجي نتكلم عن المقاهي حنلاقي فيه ليها دور كبير جدا، دور سياسي، دور ديني، دور ثقافي، دور اجتماعي. فهي مهمة جدا صراحة في حياتنا، كانت وما زالت وستظل لها أهمية كبيرة. مرة جميل. طب ممكن أسألك، هل نوع القهوة مختلف من مقهى لمقهى؟ يعني نوع المشاريب اللي تعد. خلينا نقول انه في بعض المشاريب من الثقافه المصريه، او اعتدنا عليها في الثقافه المصريه تلاقيها في اي مكان واحد. لكن اختلاف المنتج الاساسي نفسه مع بعض الاحيان في اختلاف في طرق التحضير، هذا يؤدي الى اختلاف النتيجه. يعني انا ممكن اروح اشرب قهوه تركي، والله انا عايز قهوه مثلا اسكتو، عندنا بعض المسميات، قهوه ساده، قهوه مضبوط. يسالك لو هو المقهى يعني من الطبقه الوسط او الكافيه، يسالك البن محوج، ساده، تحميص وسط، داكنه، فاتحه، على حسب ما تحبي. لكن لو انا في قهوه بلدي بس هقول له مثلا انا عايز قهوه مضبوط، خلاص هو من البن اللي عنده سواء ايا كان راح يجيب لك اياه. لو انا في مقهى يعني خلينا نقول راقي جدا، يسالك عن بعض الامور، ممكن يسوي لك التحضير امامك قدامك. فكل هذه الامور تختلف على حسب قدرات وامكانيات المقهى وعلى حسب الفئه اللي هو يستهدف. حلو. طب هل ممكن نقول مثلا المقاهي الآن فاتحة الجديدة اللي هي تقدم قهوة مختصة فئة جديدة، ولا هي نفس مثلا الإفرنجي بس إنه أنواع البن مختلفة؟ والله أنا بالنسبة لوجهة نظري الشخصية إنه هذه
فئة من المقاهي حديثة تماما. لأنه هي مش بس هدفها إن هي تقدم مشروب قهوة، ولكن هي هدفها أكبر من كده وأسمى وأرقى بكثير، إنه أنا بعيش التجربة كاملة وبقدر قيمة منتج من خلال ارتفاع وعي وثقافتي ومفهومي عن اللي قاعد يحصل في جودة البن هذا، بداية من زراعته، من مناطقه، من سلالاته، من معالجته، من تحميصه. لا، في سلسلة كبيرة جدا ولها كل الاحترام والتقدير في الجهود التي تبذلها بخصوص هذا المنتج، وانه هو توصله لي انا كمستهلك او كعميل بهذه الصوره. فانا لازم يكون عندي تقدير، انا مش بس القهوه هذه جابت من اي مكان بدون شفافيه او مصداقيه او وجاءت تحمص واتعملت. هذا مختلف تماما عن السيناريو اللي يحصل مع سلسله القيمه الانتاجيه للقهوه المختصه. يعني نقدر نقول المقاهي اللي تقدم قهوة مختصة الآن أثرت، يعني حطت فوق الطبقات اللي موجودة والفئات من المقاهي طبقة أخرى، صح؟ اي نعم، من وجهه نظري الشخصيه اي نعم صحيح. حلو. طيب بس ما أتخيل يعني مثلا أنه ممكن يصير في يوم من الأيام أنه الناس تصير تروح بس المقاهي المختصة أو نوع من المقاهي وتسيب الباقي. كلها لها شعبية وكلها الناس تحب تروحها ولها زباينها، صح؟ اكيد طبعا، كل له ما يميزه. يعني انا لما اروح عندي مثلا الحين جو ان انا اروح اشرب فنجان قهوه، ابص للجوده، ابص خلينا نقول الاجواء العامه. ممكن اروح مكان معين حيكلموني عن القهوه وحشوف طرق التحضير، انا عايز اعيش الموضوع هذا. ومره اخرى انا ممكن اروح مكان معين هو بيبيع معلش يعني مشروب حمص الشام، انا نفسي اشرب حمص الشام في الاجواء، اشوف التراك اللي موجوده واشوف. فاذا كل الانسان دائما ما يبحث عن الجديد، لانه الانسان يمل بسرعه. فبالتالي انا اليوم جوي في مقهى، ممكن اروح في مقهى بلدي انا حابب اجلس واشوف الاجواء العامه والشكل الموجود. ممكن اشوف مباراه لكره قدم معينه واجلس واشوف استمتع بهذا الجو. ومره اخرى اروح لمقهى من الطبقه الراقيه جدا، انا عايز اقعد بمزاج في المكان، اشوف ايش اللي قاعد يصير. يعني كل مكان له جو وله مزاجه عند اي عميل يعني. جميل جدا. معلومات حلوة ومفيدة. الله يعطيك العافية مؤمن، ونشوفك في حلقتنا الله القادمة. يعطيك العافيه ان شاء الله الله. شكرا، مع السلامه.